khasidanko allan tonyani farelli munyani la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah Allah sa kunyani la ilaha illa allah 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 haruna jikirinko haruna hasidanko Allah to honyani farelli munyani bulamba sa kunyani la ilaha illa allah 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 Muhammad sa gunyani la ilaha illa allah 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 haruna jikirinko haruna hasidanko Allah to khonyani farelli munyani Muhammad sa gunyani la ilaha illa allah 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 haruna jikirinko Hasidanko Allah to khonyani farelli munyani Muhammad birekenya la ilaha illa allah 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 Hasidanko Allah to khonyani farelli munyani Muhammad daga Kenya la ilaha illa allah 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 Shehana hainyoro La hahila bendati Shehana hainyoro Mana gora mada Baba na soham babada Nimina nyangan na kome La ilaha illa allah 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 la ghana
بنداتي يوبا هينيورو لا هيلا بنداتي حم الله هينيورو ما نا غرمدا بابا نا سو حم بابا دا منا نغاندا كومي لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله في سيد صفاته إجلال إن كنت عاقلا فما تقول في سيد صفاته إجلال إن كنت عاقلا فما تقول في سيد صفاته إجلال لما الله الجلال والجمال وتابه بقاد والغزيل تعديس ربه مع تهليله ولا في عينه سوى الجليل في حضرة الإله لا يزول لما لقوت ربه يزول وشغله عبادة المعبود وما سوى معبوده فئيل ونبس الخلق وراء ظهره وأيد الحقايا رأينه وطار ربه له الحبيب وأدرك الحدود والمآرب وجاهد النفس بهذا الأكبر مما به أجابه الكبير أيام فتحه بنصف صاري أو نهوي أو بكمال صاري ما لاقى ما يقال ذا الطعام وما سربه سوى الخيوم فأتى ذا الخلق لروم خالق أراد ربه بحسد صادق حتى وصوله لدى الخلاق حتى رعاله ولا من عليق وأين الحق هدير القدس مع الإله في بسات القنس لا خوف إن لك من الهجاب ولا يئيب عنه عيب الغيب وطال الملاك والملكوت وما هما هوى وكالجبروت وعالم الأمر وما وراءه وما وراءه وراءه وعالم الأمر وما وراءه وعالم الأمر وما وراءه وعالم الأمر وما وراءه وما وراءه وراء وراءه وعالم الأمر وما وراءه وما وراءه وراء وراءه هو علوم البخل والمعقول بلا دراسة ولا تناقل فقاه أسره غدوا في تحته ولياؤهم قد بيه لديه وكل من فيهم كبير ساني قد صار إنه كسعص الفان يأمه الوفود كل جانب الفيد والسواد لا من عاغب وفي فناء داره اقتلاعات ستا من المهيد وبينهم محبة الكلب أو كالأب الوحيد في انتعام ولا جدال بينهم تربية ولا جدال بينهم تربية ولا جدال بينهم تربية لمن لهم تربية سنية ولا جدال بينهم تربية لمن لهم تربية سنية ختمية هي المحمد ختمية هي المحمدية ختمية هي المحمدية الأحمدية هي الحنفية ختمية هي المحمدية الأحمدية هي الحنفية فقم صفاته وأمأن النذر تجد ولا له في أصره النذر قرب اللسان حال والمقال هذا هو الكبير لا تجادل
الليل وارزق بجابك لهم مسيل يا شيخ أو يربد أو أقول سبحان من رقى لهذا سيدي قد الله إمام كل مجد حماية الله على الزمان حماية الله على الزمان حماية الله على الزمان لكل من في حزنه حسون حماية الله على الزمان لكل من في حزنه حسون في أسره ووقته خريفة ربه وجده حقيقة حرقمتي أهلا إليه وناده بياهم الإله إما الرحيم ياهم الرحمن إما الرحيم ياهم الرحمن إما الرحيم ياهم الرحمن لبيك يا سعادة الدارين إما الرحيم ياهم الرحمن لبيك يا سعادة الدارين ويا إناية الله عليك يمناك في دناه عبد بيئك كفاك كافه صريف الخابد يد الإله مالك لا تنقل ثم بامتصال كل ما أمر وتنتهي بكل ما هو حضر فذا سيوقنا المقدمين إذنا صحيحا منه ناصهين وأخذك بأرضهم كفاك بأرض منه خذ بما أتاك هم الصحاب أيهم اقتديت هديت لا شك ولا جهلت ولا تخالفا بما قد أمروا وتب إذا خالفت للغفور وقر كبير وارحم الصغير سواء الرفيق الحذر والحقير واضرب حياتك بذا المنوال إلى اللقاء لذي الجلال وما جزاؤك سوى الفردوس وإليون مجمع سموس وما يفوقها من اللظات كرؤية الإله ذات يا ربنا ذله الأولى فوق الأولى حتى على لكل من له الأولى يا ربنا ذله الأولى فوق الأولى يا ربنا ذله الأولى فوق الأولى يا ربنا ذله الأولى فوق الأولى حتى على لكل من له الأولى يا ربنا ذله الأولى فوق الأولى حتى على لكل من له الأولى وإهمه حماية وبيد من شر كل حاسد حسود وارزق لنا رداهم يا رزاق وبالرداك كلنا يا خالق قل بيننا وبين كل ظالم رد سرورهم إليهم دائم ونجينا سماتة الأداء كما تنجيت للأنبياء وانصر لنا بنصرك العظيم كما حتمت نصرك الأميم للمؤمنين يا سديد الود للأولياء حبلنا زيادة حتى ولا يرى في وجه الأرض من منكر ولا بذي الإراد إلا وجلت كل طائئين لأمر شيخنا إلا وجعلت كل تائئين إلا وجعلت كل تائئين إلا وجعلت كل تائئين لأمر شيخنا حما الرحمن إلا وجعلت كل تائئين لأمر شيخنا حما الرحمن بقهر اسمك القهار القاهر قهر بكل ذي إناد الدابر بجاه الخير الأنبياء أحمد صلى الله عليه يوما أبدا بجاه الخير الأنبياء أحمد بجاه الخير الأنبياء أحمد بجاه الخير الأنبياء أحمد صلى عليه الله دوما أبدا مسلما عليه يا الله والآل والآلي كذا وذا لا إله إلا الله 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 ل
إلا الله لا إله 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 إلا الله
يا أسفي أنا وفاة ساداتي تبكي عليهم لرى والسماوات يا أسفي يا أنا وفاة ساداتي تبكي عليهم لرى والسماوات يا أسفي يا أنا وفاة ساداتي تبكي عليهم لرى والسماوات تبكي عليهم قلوب المؤمنين وقد يبكي عليهم ملائكة الهجاب لملاوهم البيوت الحاج والأمرات هم المروى والصفا إذن وميقات هم هجرة والركون الحاج كلهم يرمي قلوب العباد بالجمارات مدى رسول وصوم بالأرض محمدات مثلهم وهم أهل المقامات لله ما له من مجلس حصنات بالذكر والفكر وصرح العبارات أبكيهم أسفا من فهدهم تلقا يجمجم الخلب من دعي الوصالات لا سيما ابن عبد الله محمد بن محمد ابن عبد الله الله أنفعلنا به وأعظم له أجرا وألحق به جدا وجدات الله جازم به خيرا جزاء بما أولى لنا به من إذن طريقة أجال في الأرض في انتماس سيدنا أهماه رب يمن سر المقالات لقاه في النور يوم الله نعرفه وبلغ الأمر تامر وانتصر النور والإيمان يس ربنا إلا تهاوى الأولى نجا بنا وهات أرزق لنا أجرهم لا تفتنا بعدهم ألوه بنا وبهم بجاي آياتي وفاته زكسس ربيع الآخرنا الأرباء سابق من أهذا نوحات في قرية النور ما نرت لنا قرية بعد المدينة أو فاس وبدعات بمثلها يارها من دولة أظمات ومن ولي بنا فيها الديارات أفر وأرحم وأخم والتفر سيد زين العباد ماجد مرآت وابن أمر كعبد الله أهزل به دار الهدى إلى دا حورات جنات وسيد محمود يا رحمن أرحم لهم بما به ساد من أبهى الخليلات وليس طارقهم عند الفيالهم من الإناية في دين وحسنات وسوى نفر وأجر عبر سيدنا محبة الفل والإحسان على وسيد الأمر الفاروق آه حماه الله أنزل به إلى حريرات وابن يوسف آفرهم وأرحم لهم زاد العباد أواما أجار داك عليه ربي أنزل به على الديار عالية مباهات في بنصص جمعة كهن في ربينا الأخير قد قال لي مولى الخليقة وآمهم واحد في بنصص موتهم أغفر لنا ولهم بجاه سادات وجر محمد إلى أخنا وسيدنا أرحم وأغفر لهم جميع جلات وجر محمد إلى أخنا وسيدنا أرحم وأغفر لهم جميع جلات وجنسس آمها وجمعة يومها وقيدة صاروها وجنسس آمها
وجمعة يومها وقيلة سهرها كهن حسابها وجنسة عامها وجمعة يومها وقيلة سهرها كهن حسابها أغفر أموم جميع الميتين لنا في النور والتور أو كل البقاءات أغفر أموم جميع الميتين لنا في النور والتور أو كل البقاءات حمد كما على ما أصنع منهم مقدم للأولى بكر الكرامات حمد كما على ما أصنع منهم مقدم للأولى بكر الكرامات حمد كما على ما أصنع منهم مقدم للأولى بكر الكرامات بلما لله ما أقر هذا من أدب ومن خضوع ومن رف ورحمات كلما لله ما قر هذا من أدب ومن خضوع ومن رف ورحمات كلما لله ما قر هذا من أدب ومن خضوع ومن رف ورحمات ومن شكون ومن علم وحلم ومن حب العباد ومن وسع الخلاقات أرقصه الله صبرا للعيال وقد أرقصه سهر ذكرا والمنجات ربي بوجه رسول الله أرزق لنا رداه جمل علينا ثوب طاعات ربي بجاههم وجاه من هالهم وجاه من سر فيهم من كرامات وجعل رداك خشورنا ومشربنا وجعل حماك علينا كل ساعات بإذن سيدنا أبو بكر نظمته بجاهه كان لاهل الوهيلات بإذن سيدنا أبو بكر نظمته بجاهه كان لاهل الوهيلات بإذن سيدنا أبو بكر نظمته بجاهه كان لاهل الوهيلة ثم صلاة على نور الوجود ومن لآله ينتسب أفضل درات ما قال تيمكم بفاتكم أصفان يا أصفي على وفات سادات أبصر بنيل منى يا طيب ذات ما مات من عاش في بيت الفيولات أبصر بنيل منى يا طيب ذات ما مات من عاش في بيت الفيودات يا شيخنا دكوري وقت جزائي أتى إن البداية قانون النهايات يا شيخنا دكوري وقت جزائي أتى إن البداية قانون النهايات أبصر فأهلهما قاموا بواجبهم يوم ارتحالك في كل المجالات وشيئوك بذكر الله وانتعشوا فرحان ما قد مدى عنوان ما ياتي واكدوا فيهما رحمن بيئتهم ردوا بغيظهم حزب الدلالات بمالك كنوز لا يفوز بها مزبزب القلب في سوق التجارات اليوم قد يعيش الشيطان هنا راى تحت اللواء ابا بكر الكرامات وقل له اننا في اهده صدق سيوفنا في احاديث وايات ورداء أمنا فيها محمدنا مصباح مطلعه أهل الإنايات فرع هو الأصل في أسمى مقاصده في نوره النور أذهب الكمالة يا حي أفواك يا قيوم ستراك يا وهاب ثبت لنا الأقدام بالذات يا حي أفواك يا قيوم ستراك يا وهاب ثبت لنا الأقدام بالذات لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.